مروا بين على القتلى مطرحتين، ما بين منعفر في جاين بمصطلمي، ومذرعات زينب جسمايا الحسين عليا، بوغى خضيبا بدم النايحر واللممي، نادت انسان عيني يا حسين اخي يا املي وعقد جمالي المنضودا، ودعتك الله يا عيوني، خويا يردون عنك ياخذوني، زجري وخولي باروني، انا نخيت اخوتي وما جاوبوني، يا اهل الحمية ما تجوني، من يد الاحد تخلصوني. يقول الراوي فوالله لا انسى زينب بنت علي، وهي تندب اخاها وتنادي بصوت حزين وقلب كئيب، يا جداه يا محمدا صلى عليك ملائكة السماء، هذا حسين مزمل بالدماء مقطع الاعضاء، وبناتك سبايا والى الله المشتكى، والى محمد المصطفى، والى علي المرتضى، والى فاطمة الزهراء، والى حمزة سيد الشهداء، ومحمدا هذا حسين محجوز الراس من القفا، مسلوب العمامة والرداء، بأبي من أضحى معسكره يوم الاثنين نبا، بأبي من فصاطه مقطع العرى، بأبي من لا هو غائب فيرتجى ولا جريح فيداوى، بأبي من ردت له الشمس حتى صلى فأبكت والله كل عدو وصديق، ثم إن سكينة سألت من عمتها لمن تخاطبي، فأجابتها أخاطب أباك الحسين، فألقت بنفسها من محملها إلى جسد أبيها، واعتنقت جثتها منادي يا والدي والله عظيمة، أنا صير من صغري يتيمة، مويا والناح من عضبك لجيمة، فأبكت جميع الأعداء. قال ابن سعد نحوها من على جسد أبيها، فاجتمع عليها عدة من الأعراب فجروها من على جسد أبيها. قامت والدموع جارية وكأني بها نادت
بويا برضاك لو رغم عليا انا يجرني العدو من بين يديك اصرخ ودير العان ليا وادري بحميتك ما تخليك معذور يا الحز ورديك